صباح الخير عليكم، مرحبا بكم في نهار جديد وفيديو جديد. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو تاع اليوم جيتكم ب un gommage fait maison avec deux ingrédients naturels. Il est efficace au première utilisation، يعني من اول استعمال تولوا ما تستغناوش عليه. كيما انا c'est mon préféré gommage. على بالنا كاين بزاف les gommages mais fait maison، mais هذا يعني ساهل وبسيط وما تعجزوش عليه باذن الله. ونزيدو نهضروا على ال vitamine E واهمية ال vitamine E. اليوم جبته لكم ب deux، يعني deux formes différentes le vitamine E. ان شاء الله نهضروا عليه في اخر الفيديو ونقول لكم على الاهمية تاعو و mon expérience avec ال vitamine E pour les chutes de cheveux، تاع les ongles cassés، beaucoup de choses. ان شاء الله نهضروا عليه في اخر الفيديو. هنا بديت يعني الصباح ديالي يعني un vitamine C. Voilà، اليوم نهار تاع les vitamines. هنا بديتكم قلت لكم un vitamine C، يعني pamplemousse، les oranges، deux agrumes. على بالنا بلي ال vitamine C aussi il est très important pour l'immunité، le tonus، pour beaucoup de choses. Puisque انا نهضروا على la peau، حنهضروا يعني على la peau وال gommage. C'est important يعني نغديو la peau ديالنا يعني من الداخل، نبداو من الداخل ومن بعد نبداو من برا. على بالكم يعني l'alimentation elle est très importante pour la peau، يعني باش تبان باللي la peau مليحة ومتهلين فيها il faut نتهلاو في روحتنا. C'est-à-dire ال matin، يعني surtout ال matin. نهضر لكم علاش على الصباح، parce que c'est le repas le plus important في la journée، c'est le matin. انا دوك ولات عندي عادة، يعني avec le temps، ça fait des années دوكا فقت لروحي، oui on peut dire ça، parce que في الاول كنا غير نجرو نجرو، غير ندو ال petit-déj كيما كان الحال. راني نهضر على les mamans surtout. و avec le temps فهمت باللي le petit déjeuner c'est un repas très très important pour la maman، quoi que ce soit elle a des enfants، elle a pas des enfants. المرأة خدامة encore plus، parce que مسكينة يعني تزيد تتعب أكثر وأكثر. Avec des choses très simples، مانيش نقول لكم نوضوا كل صباح يعني روحوا تشرو ويلزم تشرو الغالي وديروا، non، avec des choses très simples. كيما هنا غير شوية فاكهه، كاكي، banane، kiwi، شوية لوز، شوية زبيب، واش كان عندك. يعني كانت عندك فاكهة وحده قطعيها حطيها. هنا درت شوية قرفه فوق ال banane parce que يتماشى beaucoup، والقرفه تان مليحة للصحة. Donc يعني puisque انا نهضروا على la peau، انا نهضروا تان ندخلوا شوية l'alimentation parce que c'est très très important. على بالنا كامل، يعني ما نكذبوش على روحتنا، نقدروا نديروا الماكياج اللي نحبوا نقدروا، mais voilà la peau تاعنا انا نكاموفليو برك، يعني نكالميوها كيما نقولوا on camoufle. Mais كي تولوا، علاش راني نقول لكم هكذا؟ Parce que même الطاقه الايجابية و la force باش تكون عندكم toute la journée، il faut تتهلاو في روحكم. هنا زبدة درت لها شوية عسل. انا صباح ما نحبش بزاف les gâteaux ولا trop sucré، يعني نسيي نمد الحوايج الملاح، نسيي نتهلا باش ناكل حاجة شوية صحيه. مانيش نقول لكم 100% صحيه، ما كاش منها، on n'est pas parfaite، انا je suis pas parfaite. راني نسيي نتهلا في روحي ونسيي نداوم على هاد، يعني كيفاش نقولوا، نداوم على هاد العادة ولقيت فيها. هنا زيت زيتون، زيت تاع البلاد، زيت زيتون يعني تاع البلاد، ماشي اللي نشروها اللي نستعملوها pour la cuisine ولا ماشي هذيك. هنا كي تكون عندي ما نحرمش روحي منها. على بالكم الزيت والفوائد تاع زيت الزيتون، les mêmes pour le vitamine E. اللي تحب vitamine E ما كاش قد زيت الزيتون. ديري un jus de fruits fait maison. هنا قهوة حليب ما نقدرش نستغنى عليها. مانيش نقول لكم صحيه، mais voilà on n'est pas parfait، mais نقدروا. واش حبيت نقول لكم، c'est que الطاقة باش تكوني صباح en forme، سبحان الله، il faut تعطي الوقت لروحك، تعطي قيمة لروحك. كيما تتهلاي في واحد اخرين تهلاي في روحك، parce que لا غالب ما كان حتى واحد حيتهلا فيك. دراري الا كانوا عندك ولادك صغار، لا كان راجلك خدام، alors mais c'est pas grave. كيما ندير لهم ليهم ندير ليا، ندير un moment pour moi le matin. C'est une règle، ديريها une règle، tu vas voir que تكوني مليحة في كل حاجه. تبداي نهارك يعني تتكلي على ربي وتاكلي حاجة صحية وتحسي la différence avec le temps، mais vraiment la différence. كيما نقول لكم الجود بالموجود، واش كاين تاكلي، ماشي معناتها يلزم تكون هذه يلزم تكون هذه باش نحط طابله مسقمه، non. واش كان عندك، des fois اللي يكون غير زيت الزيتون هكذا déjà راهو مليح للصحه. انا نهضروا على الصحه، ماناش نهضروا على حاجة البنينه. هنايا. Ça veut pas dire ما ناكلوش حاجه بنينه, mais ça veut dire انا نهضروا حاجه pour la peau. C'est sûr, il y aura des compléments alimentaires, ça veut pas dire ما ندوهمش, يعاونوا بالبزاف, mais تبقى l'alimentation la plus importante. هنا حنجوز معاكم يعني نوريكم le gommage اللي قلت لكم عليه au début تاع la vidéo. C'est un gommage très très simple, très facile, وصدقوني يعني لا تبعوه ما تعجزوش عليه. نسحقوا فيه زوج مغارف صغار تاع سكر ومغرفه تاع زيت الزيتون. Voilà, c'est un gommage اللي نستعملوه le visage, le cou, les mains, les pieds, le corps كامل اللي حبيتو, ما كان حتى مشكل, ما كان حتى ضرر. وشنو هو؟ نوريكم الطريقه اللي تستعملوا به هكذا ما تهلكوش la peau ديالكم. يعني au lieu de faire quelque chose de bien, on va pas faire quelque chose de mal. يعني نديروا ال gommage, oui, c'est bien, mais la façon, elle est très très importante. هنا استعملت زيت الزيتون, تقدروا تستعملوا اي زيت واحده اخرى. وهنا حنوريكم aussi le vitamine E. هذا liquide, هذا يعني من كندا, كاينين يتباعوا des capsules, يتباعوا liquide يتباعوا. هنا قلت لكم زيت زيتون انا استعملت, نتوما تقدروا تستعملوا اي زيت, l'huile d'avocat, l'huile de jojoba, l'huile d'amande douce, l'huile de noix de coco, rose musquée, rose de Damas, figue de barbarie اللي كان عندكم, الارغان. يعني استعملوا اي زيت, ولا ما حبيتوش كامل, يعني ما عندكمش كامل عفوا, تستعملوا زيت الزيتون, ما كاش ما اسهل. هاد ال gommage قبل ما نستعملوه يعني voilà نحركوه. بعد ما نحركوه, الحاجه الاولى قبل ما نستعملوا اي gommage, toujours نشمخو المنطقه اللي حنستعملو, يعني لا اليدين نشمخوهم لا le visage نشمخوهم كيما نوري لكم هكذا باش ما ناغريسيوش la peau ديالنا. السكر ما تخافوش, روحوا معاه غير بالعقل, يعني il est pas agressif si تروحوا بالعقل. Voilà, نديرو هكذا حركات دائريه يعني pour la circulation du sang, ونزيدو toujours ما نديروش للتحت, نديرو للفوق كيما راني نوري لكم, soit le visage, soit اليدين, اي حاجه راني نوري لكم. هنا نوريكم في يدي, mais surtout راني نهضر على le visage. نديرو هكذا عمليه دائريه ونطلعو toujours للفوق, toujours للفوق وللبرا, يعني نطلعوا للفوق le gommage والبرا, ماشي نبقاو كيما نقولوا نرهلوا في la peau ديالنا, نبقاو نحبطوا لتحت, نديرو n'importe comment le gommage ولا un masque ولا يعني un massage pour le visage. Toujours voilà, يعني حركات دائريه باش الدوره الدمويه عفوا يعني نحركوها ونديرو voilà toujours للفوق. Même كي نغسلوه, هنا حنغسل بماء دافي ماشي للتحت, toujours نغسلو للفوق. Même كل صباح كي تنوضوا ان شاء الله, يعني كي تغسلوا وجهكم toujours للفوق تغسلوا وتطلعي للفوق وتخرجي لبرا, طلعي هكذا بالعقل بلا ما تقيسي شعرك, يعني غير doucement تروحي, parce que هاد العمليه elle est très importante avec le temps. هادي c'est quotidiennement رانا نغسلو وجهنا et tout ça, alors c'est important كيفاش la façon اللي نغسلو وجهنا فيها بها. هنا بعد ما غسلت يعني وجهي كيما هنا نوريكم في يدي, نستعمل un glaçon. Un glaçon déjà باش نغلقوا المسامات بعد ما تفتحوا, parce que استعملنا الماء دافي كي غسلنا في الاول. Alors نستعمل un glaçon يغلق لي المسامات, وسبحان الله مليح les glaçons, حاجه بارده toujours مليحه le visage. ونستعمل l'eau florale, l'eau florale ولا تستعملوا ما ورد اللي عندكم. بعد ما تكملوا ال gommage تاعكم تغسلوه, تستعملوا الوجه تاعكم l'eau florale ولا ما ورد اللي عندها, واللي ما عندهاش ما تستعمل والو. Le but, c'est d'enlever le calcaire اللي عندنا في l'eau تاع الغوبيني دائما. Voilà, après هنا تستعملي اي crème hydratante. انا هنا حنستعمل Caudalie, هذه نستعملها انا le visage. Bon, حنوري لكم في يدي, c'est une crème Caudalie, elle est hydratante, elle est très très bien. نتوما استعملوا اي كريمه عندكم اللي مولفين بها. بعد ما نيدغاتيو bien le visage تاعنا ولا درنا le gommage اللي يدينا, بالطبع نديرو la crème pour les mains aussi, ولا استعملنا le cou, c'est pareil, يعني نديرو la crème hydratante بعد اي gommage, نيدغاتيو la peau ديالنا بواش عندنا. ولا ما كاش كامل تقدروا تستعملوا l'huile végétale, زيوت طبيعيه. هنا عندي l'avocat راني نوريكم, pardon, l'huile d'abricot. Voilà, l'huile d'abricot, l'huile d'avocat, pourquoi pas, une goutte, juste une goutte هكذا, l'huile d'abricot, l'huile d'amande douce, l'huile اللي عندكم, noix de coco, rose de Damas, figue de barbarie اللي كان عندكم. تستعملوا اي زيت, يعني جوزوها على le visage تاعكم كامل, même اليدين لا بغيتو, elle est très très bien. بعد ال gommage على بالنا هي un masque. Le masque, هنا جبت لكم les masques express, ça veut dire sans rinçage. هذا تاع Pierre Ricaud. كاين بزاف ماسكات دوكا في les marchés يعني sans rinçage، ديريهم وترقدي بيهم ولا تبقي يعني هكذا في دارك بيهم sans aucun souci بلا ما تغسليهم. هادو جبتهم لكم يعني اللي ما عندهمش الوقت، اللي des fois نعجزوا باش نديروا الحاجه، parce que le gommage il est très important باش نحو les cellules la peau morte هادوك. Mais le masque نقدروا نعوضوه بهاد les masques، يبقاو c'est sûr ماشي naturels، mais de temps en temps المهم نتهلاو في la peau ديالنا. Le but c'est que نتهلاو نديرو un gommage et un masque. نهار نقدروا نديرو un masque maison، نهار ما نقدروش نستعملوا هاد الماسكات sans rinçage. Après هنا نجوزو نهضروا على ال vitamine E. ال vitamine E c'est كما قلت لكم il est très important pour la peau، c'est un antioxydant naturel par excellence. هنا حنوريه لكم، وريته لكم liquide tout à l'heure، وهنا حنوريه لكم des capsules تقدروا يعني تدو منهم باش ديروا les masques تاعكم ولا les gommages ولا تشربوهم. انا كيما هذا شريته من امازون، il coûte pas très cher، فيه 200 حبه، 200 gélules، ندي chaque jour حبه. يعني هذه c'est ma deuxième boîte ولا la troisième boîte اللي نستعملها. صدقوني يعني تشوفوا une grande grande différence pour les cheveux، يعني نهضر surtout les chutes de cheveux. Pour la peau c'est sûr تشوفوا la différence، mais نهضر لكم على chute des cheveux اللي كامل، يعني كاين بزاف اللي عندهم هاد le problème surtout après les grossesses et tout ça. Alors هاد ال vitamine E يعني ما تندموش عليه، جربوه كل يوم تدي حبه، ما تخافيش، c'est naturel وباذن الله حتصيبي عليه. حبيت برك نقول لكم حاجه، يعني كي تشرو les vitamines و les compléments alimentaires toujours شوفوا يعني منين يجوا، يعني toujours شرو حاجه bio، حاجه naturelle. Il faut تقراو كيما ال vitamine E c'est تلقاوه توكوفيرول، يعني المعروف به كيما في la pharmacie تقولي لها توكوفيرول تعطيك، c'est un vitamine E. يعني faut تعرفوا واش راكو تشرو، ماشي نشرو كيما يقولوا في رخصو يخلي نصو، ولا نروحو نشرو رخيص وحنا ما على بالناش و des fois نخلصوه غالي وهو ماشي naturel. Alors c'est important تقراو c'est naturel، c'est bio، voilà، تسقسوا la pharmacie، تسقسوا، تقراو sur internet، il y a beaucoup de choses. المهم ان شاء الله تعجبكم الفيديو تاع اليوم. Il y aura d'autres vidéos على les compléments alimentaires، وان شاء الله نتلاقاو فيديو اخر. في امان الله والسلام عليكم.